يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. جبار الأرض بك الفرج، والصبح يضيء وينبلج، لو شئت إلهي ما هلج، قد شاء الله. قتلوا ركعا وبكيا، رجلا قد دفنوا حيا، يا ربي حقدا صفويا قد السلام عليكم، السلام عليكم خواتاتي وصحاباتي والمتتبعات ديالي الزوينات، كيف دايرين الولاد والبنات وكاع اللي كيشوفني والعائلة والاصدقاء؟ ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه مزيانه وما ناقصكم حتى شي خير. نتمنى لو وصل الفيديو ديالي يكون في احسن الاحوال، يا ربي الحبيب يكون في احسن الاحوال. وجمعه مباركه، هاد النهار في الجمعة جمعه مباركة وعواشر مبروكه البنات، اول جمعه في شعبان، يا ربي دوزوا هاد الشهية بخير وعلى خير وتوصلنا رمضان بخير وعلى خير يا ربي، بالصحيحه والعافية وطولة العمر يا ربي، وباش ما كتمنى ولا فاقدين ولا مفقودين يا ربي تعيننا على هاد الشهير وعلى شهر رمضان اللي جاي، يا ربي توصلوا لينا بخير وعلى خير البنات. ولا كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها له، يا ربي تحققها له، وتعطينا شي رزيق حلال باش نكونوا مع وليداتنا، وتعطينا الصحيحة والهنا والسعادة البنات، السعادة والهنا وراحة البال. والبنات هاد النهار غنشارك معكم هاد الروتين جديد ونهار جديد كما كتشوفوا، وكل نهار البنات وشنو كيكتب، وكل نهار وكيفاش كيدوز، سبحان الله. ايوا نتمنى نكون خفيفة على القلب وما نكونش ثقيلة عليكم، وتبقاو معايا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو وما تقطعوش، الله يجازيكم بخير وتبقاو ليا حتى لاخر الفيديو. وكنرحب بالبنات الجدادات، كنقول لكم اختي مرحبا بكم والف الف مرحبا، وحده بوحده. نعرف كيدخلوا عندي بنات جداد واخا ما كيخليوش ليا سميتهم، ولكن واحد البنت قالت لي سميتها، المهم باش ما يبقاش فيكم الحال كنرحب بكم كاملين. ولكن البنت اللي قالت لي انا سميرة من مراكش، كنرحب بك سميرة اختي وكنقول لك مرحبا بك والف مرحبا وشرفتيني، ونتمنى تبقاي معايا ان شاء الله حتى تشوفي قناتي طلعات سميرة وليكم كاملين طلعات وكبرات وتقولوا انا كنا مع حليمة ام رحاب من الاول ديالها من الاول ديالها. وعلاش لا، حتى حاجة بعيدة عند الله سبحانه وتعالى، يا بنادم يخدم ويدير اللي عليه وكنقولوا الكمال على الله، هذاك الشيء اللي كاين. ايوا مرحبا بكم، مرحبا ببنات مراكش والمدن كاملين والمغرب كاملين والدول العربية كاملين والبنات اللي في اوروبا وكلشي كلشي، كنقول لكم مرحبا. اي واحد دخل قناتي، قناة حليمة ام رحاب، كنقول له شكرا شكرا ملي دخلتي عندي وتابونيتي عندي، شكرا وله لي خطيك، والله يسهل عليك، الله يسهل عليك ما صعاب ويعطيك ما كتمنى. راه اي وحده دارت لي abonner راه كتعاوني بزاف، واخا نتوما كتجيكم شي حاجة بسيطة، ولكن انا فين ما كنشوف شي واحد دخل جديد عندي وتزادتني abonnée جديدة راه كنفرح من طبيعة الحال. هذا هو الهدف البنات من هذه القناة، دايراها باش كنتمنى باش نكون ما نكونش كذابه، ما نكونش منافقه، يعني باغا القناة ديالي تكبر وباغا انا نبدا نتخلص بحالي بحال الناس، وعلاش لا، علاش لا البنات، علاش لا. ايوا الله يسهل والله يدير اللي فيها الخير. وبلا المتتبعين راه ما كاينه لا قناة لا والو، بلا المتتبعين، بلا ما هذوك abonnés، بلا المشاهدة راه ما كاينه لا قناة، ما كاين خلاص باش نكون واضحة معاكم. ايوا مرحبا بكم، اللي عجبتها القناة ديالي مرحبا، ونتمنى البنات تعجبكم. وكل واحد الاراءات كتختلف وكل واحد وشنو كيعجبو. المهم انا كنصور لكم البنات داكشي اللي درتو كنشاركو معكم. نهار ديالي البنات، هانتو نهار ديالي كنشاركو معكم كامل من الصباح البنات حتى العشية. ولا كانت شي حاجة طاحت على بالكم بغيتوني نصور لكم شي حاجة، مرحبا بالاراءات. اللي شي وحده شافت مهم شي ملاحظات تقولها ليا، مرحبا بالملاحظات ديالكم البنات على الراس والعين. ايوا المهم نشارك معكم هذا النهار. راني نقيت البنات الصالون ونقيت هذاك المراح، كنت صبنت له البارح وشاركت معكم، صبنت دوك الطليمطات صافي، وجيت اليوم رديتهم. وهنا البنات غندوز غير شوية ديال سانيكروا، ما كنطلقش الماء. المهم دوزت شوية سانيكروا، دوزت هذيك aspirateur. واحد البنت كانت قالت لي بقاي اختي ديري الشطابه، ديري فيها العصا وحتى الكراطه، بقاي تجفي زعما ديري الكراطه. وهانا اختي تصنت ليك وهانا درت برايك. ايوا شتي تقولوا ما كنحترمش الاراءات ديال المتتبعات ديالي. انتو البنات المراح تنقى والصالون تنقى الحمد لله، وسيقت داك شوية عند الباب صافي البنات. ودخلت البيت وليداتي كما كتشوفوا، راه ملي مشاو حيدت دوك الحويجات المسخين درتهم في الشبكة البنات في الدوش، والحويجات اللي عندهم القاين درتهم في الماريو صافي، باش كيتنقص عليا دوك الشراوط. وملي كيكون البنات بالليل هكا نعسو هو مجموع، يعني حتى الصباح ما كتكونش فيه روينه بزاف، واخا ضروري، واخا كنعيا نحاول، ما نكذبش عليكم كنعيا نحاول، وضروري هكا يعني بيت الدراري كيكونوا اللعاب مشتين الحوايج. ولكن الحمد لله هاد الصباح ما صبحوش ليا البنات الحوايج بزاف، وما صبحوش ليا حتى داك اللعاب. والجمعة البنات انا ما كنخملش بزاف وما كنصبنش نهار الجمعة صافي. هاد النهار جمعت دوك الحويجات وقلت نخليهم ان شاء الله حتى الغدا السبت في الصباح ونصبنهم. هاد الفيديو البنات راه غنلوحو لكم اليوم، كنمونطيه البنات راه قد المغرب وانا باقا كنمونطي فيه، وغدا نلوحو لكم ان شاء الله. وكنتمنى يوصلكم هاد الليلة وتشوفوه ان شاء الله وتكونوا بخير وعلى خير صافي يا خواتاتي. كتمشي لي الهضرة في اخباركم، كتوضاو ليا الهضرة، ما كنبقاش عاقلة شنو كنقول. انا كنهضر عادي يعني بدون تصنع، يعني كنتحتت وصافي. انا البيت خواتاتي نقيتو، هذيك الايه كانت طاحت راه مشات ليا الزجاجة ولا الزجاجة علقتها، وحليت البنات الشرجم باش يتهوى البيت. وانا راني طالقه القران البنات، وما نكذبش عليكم هاد النهار صبحت راشقه ليا سبحان الله، واخا الصحة على قد الحال والجسم ديالي مهم شوية هاد اليومين، شوية وليت شوية، ولكن اليوم سبحان الله مبدل الاحوال. هاد النهار صبحت راشقه ليا، وكما كيقول سميتو فيركوس ال niveau طالع، صبحت راشقه ليا وقلت علاش لا ما نشاركش هاد النهار مع البنات. وهاكا من جمعت صالوني وجمعت المراح، ودابا درت شوية البخور البنات. كنحماق على ريحه العود، كنحماق على ريحه العود، ولكن ما بقاش عندي البنات بزاف، بقى عندي واحد الفريتيته في الصراحة، ما فاشي كنشريه في الصراحة. كان جابو راجلي ملي كان في العمرة، وعاود جاب لينا واحد الصديق تاوا واحد القرعة كان في العمرة الله يجازيه بخير، ولكن تقاد ليا دابا يعني خاصني نمشي نشريها البنات. ايوا الله يعطيكم شي حجه، كنتمنى لكم شي حجه ليكم ولوالديكم، والله يسهل عليكم يا ربي، تسهل عليكم تعطيكم شي حجه، ولكن ما تنساونيش بالبخور. اللي مشات للحج انتو البنات انا دعيت معكم، اللي مشات في رمضان الحج ما تنسانيش بالبخور. المهم اخواتاتي بخرت الدار، ما نعاودش لكم داك العود، عرفتي رجعت الدار واعرة البنات. كيعجبني نطلقوا انا نهار الجمعة، وكنطلقوا من كيكونوا جايين عندي الناس هاكا، شي ناس يكونوا عزازين بحال وجهكم كنطلقوا. واخا انا ما عنديش الفرق بين الضياف ديالي، عندي كلشي بحال بحال. المهم ملي كانوا جايين عندي الضياف، ملي كنجمع الدار ونسيق ونسالي كنطلق العود صافي اخواتاتي. ودزت غندير كسكسو انا وليداتي، غندير البنات غير شوية ديال الكسكسو، ما غنديرش بزاف، غندير قياسي انا وليداتي صافي. درت شوية ديال الدجاج وقطعت عليها بنات واحد بصيله، وقطعت له واحد مطيشه، درت غير وحيده البنات، نقيت جوج ولكن درت غير وحيده، ودرت قبيطه الربيع والزيت البلدية والزيت الرومية وشوية السمن وسكينجبير والخرقوم والملحه. واحد الصديقة كنت قلت لها جي تغداي معايا، وقالت لي راه كندير كسكسو، وكنقول لك اختي بصحتك وراحتك، وخلي لي شي commentaire كيفاش جا كسكسو ديالك، ها كسكسو ديالي، وقولي لي اختي كيفاش جا كسكسو ديالك. قالت لي راه كندير انا ومرت خويا كسكسو. يوا كنقول لك اختي بصحتكم وراحتكم، حتى انا درت كسكسو، درت شوية حتى قلتي لي اختي ما غاداش تجي عندي، درت شوية انا وليداتي صافي اخواتاتي. قليته ودرت داك شوية الحمص معاه تتقلى، وزدت الماء طايب البنات، هانتو طيبت الماء. وسمحوا لي في الصراحة انا هي كنشارك معكم يوميات ديالي، ماشي كنعلمكم كسكسو. انا عارفه تبارك الله كلشي المتتبعات ديالي حادقات ما شاء الله، كلشي كيعرف يدير كسكسو. ورميت الخضيره وخليت ديك القرعة الخضراء والقرعه الحمراء حتى الاخر. وهنا درت الملحة وشوية ديال زيت العود وصافي والماء وخلطت بنات. انا كندير كسكسو رقيق ماشي سميده، كنفور كسكسو رقيق كيجيني بحال السميده، لحقاش ولدي ما كيبغي يا اختي، كيبغي ياكل، كيقول لك صايبي لي ماما كره، لقمي ليا بيدك، صايبي ليا كره، كيبغيش ياكل بالمعالق اختي. ولدي عروبي طالع المو، طالع المو خويتي، مو عروبيه ولدو عروبي، حنايا بلديين وعروبيين وكيعجبنا نلقمو. وها القصيعه ديال الكسكسو البنات، الحمد لله يا ربي ديمها نعمه وتحفظها من الزوال. عرفتي راه كندخل ونخرج في الهضرة ما عرفتش مالي. الحمد لله البنات والشكر لله، الحمد لله الحمد لله. صافي اخواتاتي العزاز، تغديت انا وليداتي، لحقاش هاد النهار الجمعة كيخرجوا وليداتي كيجيو مع الوحدة عندهم غير نص نهار، وتغدينا البنات. هنا ولادي راه مشاو تكاو يتفرجوا، سدوا عليهم البيت باش يرتاحوا، وانا جمعت دوك المعينات وغسلتهم ونقيت شوية الكوزينة، غسلت ديك البوطه لحقاش كيكون كسكسو كيبقى ما نعاودش لكم كسكسو كيبقى مشرشم في كل بلاصة. صافي مهم، وغسلت هذيك القصيعه حيت المعينات نقيتهم. وهنا خواتاتي العزاز غادا ندوز نوجد معكم شوية ديال المسمن، وهانتوما معايا. دابا خواتاتي كما شفتوا راني نقيت الكوزينة الحمد لله. المهم نقيتها، ماشي نقيتها، المهم حيت المعينات الغدا وغسلت البوطه، مهم ونقيت شوية هنا وحيت المعينات. ودابا غندوز نوجد البنات شوية ديال الرغايف ديال المسمن. درت البنات الطحين هنا، وغنوجد حتى شوية البغرير البنات. وجدت الطحين، وجدته قبل ما نمشي نتغدى البنات. ودابا حتى حيت المعينات عاد غادا نجي نعجن. هنا البنات عندي القمح اللي كيكون بالنخاله ديالو، جبتو من الحانوت القمح بالنخاله ديالو، حيت منو البنات واحد شوية هو اللي حيت باش نقعص. انتو حيت منو البنات غير هاد شوية باش نقعص به، شفتوا هذا هو اللي حيدت. وهذا درتو هنا القمح بالنخاله ديالو، درت معاه الفورص البنات، قويت الاكثرية البنات القمح بالنخاله ديالو، وزدت معاه شوية الفورص، ودرت فيه الملحة بوحدها بلا سكر بلا حتى شي حاجة البنات. هنا غنديرو يتعجن ونرجع داك الساعة معكم باش نصاوبوا البغرير. غندير حتى شوية البغرير، انا نمشي ندير البنات هاد المسمن يتعجن هاكا في العجانه، وندوز نوجد معكم البغرير. صافي البنات انا دابا بغايف يتعجن، وغندوز نمشي نوجد انا وياكم البغرير. وهانتو اخواتاتي العزاز، هنا البغرير ما غنديرش فيه هاد النهار الفورص. درت اخواتاتي 4 الكيسان ديال السميده رقيقه، 4 الكيسان سميده رقيقه، ودرت فيهم الملحة، ودرت فيهم معلقه ديال السنيده، وجوج ساشيات ديال الخميره ديال الحلوى، واحد المعلقة ديال الخميره ديال الخبز، والكيسان الماء غيهز ليا 5 الكيسان السميده. شربات ليا هاد المرة 4 الكيسان ديال السميده مع 5 الكيسان ديال الماء. ومهم بصراحة داك المرة جاني البغرير راه شاركته معكم، جاني غزال واعر البنات، ولكن هاد النهار هانتوما غتشوفوه تبقاو معايا حتى الاخر. المهم طحنت كلشي وخلطته، هانتو القوام ديالو، وغادا نغطيها خواتاتي وغنخليه واحد شوية normalement يبقى 5 حتى ل10 دقائق. وهنا داك الرغايف بعد ما تعجن صافي كورتو، دزت البنات نقرصو، ذوبت شوية ديال الزبدة والزيت باش كنقرصو. وفي ديك الزلافه ديك النخاله اللي كتخليت درت معها واحد الخماره ديال الحلوى وغنقرص بها بحال هكا. كيجيني الرغايف كيجيني ناشف وكيجي بنين بنين وكيجي هشيش. هذا ديال الزرع البنات كيجي هشيش. صافي كنبقى نقرص على الطريقة حتى كنقرص البنات كلشي. ملي خواتاتي قرصت كلشي صافي دزت غنطيب البغرير، يعني كتبقى ما كملتش تقرص، كنقرص وكنطيب قدامي البغرير. هانتو شوفوا البنات البغرير. انا البنات دابا قرصت كلشي البنات الرغيفات. شوفوا هذه صيبه عماد صيبها وقطعها وقال لي ماما طيبها ليا، قلت ليه واخا. صافي البنات قرصت كلشي صافي هادشي اللي كاين. البغرير البنات كملته في الطياب، ودابا شعلت على 2 مقيلات باش نطيب هذاك الرغيف. دغيا نطيبوا البنات 2 مقيلات، دغيا نزرب عليه، وداك الساعة نصوروا لكم نوريكم البغرير حتى هو كيفاش جا. وانتم صافي خواتاتي حطيت المقيلات باش ندوز نطيب داك المسمن. هنا شعلت على 2 مقيلات باش دغيا نزرب على داك المسمن نطيبو. بصراحة هكا كيكونوا جوج، يعني موالفه كندير رغيف صغير كنطيب جوج رغيفات ولا ثلاثة في المقله، ولكن هذا درتو كبير شوية. صافي قلت ما نبقاش ندير داك الصغيور، هذا كنديرو للدراري الفطور هكا كيكونوا غاديين المدرسة. قلت اليوم غنديرو هكا moyen كبير شوية، من بعد ندير لهم داك الصغيور هكا نفطروا به نهار كيكونوا ما قارينش، بحال هاد النهار الجمعة في العشية وغدا السبت في الصباح نفطروا به. صافي خواتاتي على هاد الطريقة حتى غنطيب كلشي ان شاء الله. جا واعر الصراحة. هانتوما بنات الرغيف كيفاش جا الصراحة زوين، جا كيشهي. قولوا لي كتشكري اختي في الرغيف ديالك، عرفتي جا ناشف البنات من الداخل، عرفتوا بحال ما دايرش ليه لا زبدة لا زيت. هانتوما شوفوا ايدي، شوفوا ناشف ناشف، عرفتي كيما كيقولوا الناس شاحت. شوفوا بحال ما دايرة ليه لا زبدة لا زيت. وصافي البنات بحال هذا نديرو ان شاء الله في بلاستيكه وياكلوا منه هكا الوليدات، ولا اخر نديروه في الفريغو نبغيو نحتاجو نفطروا به هكا. انا عارفين ما كيعجبني بصراحة رغايف ما كيخطانيش من الثلاجة، ودابا تقاد ليا مابقاش عندي. وها البغرير البنات تا هو كيفاش جا، البغرير ما صدقش ليا بحال داك النهار، واخا درت غير السميده بوحدها وكيعجبني البغرير ديال السميده، ما درتش ال force، ولكن ما جانيش مخارج بحال داك النهار. داك النهار درت ال force وجاني احسن من هذا، ولكن المشكلة البنات راه بقى تخمر تقريبا شي نص ساعة، خاصني نخليه 5 دقائق حتى ل 10 دقائق، ولكن تشغلت فيه الصراحة، كتشغلت وما لقيتش كيفاش نطيبو. صافي تلقيت داز تقريبا شي ثلث ساعة ولا نص ساعة هكاك. ملي جيت باش نشوفو لقيتو كشكش، يعني بحال دار الكشكوشه وعطات فيها ريحه الخميره، داك الشيء علاش ما صدقش ليا مزيان. واخا المهم ما بيش كاين حلت عويناتها، كاين ما بغاتش تفيق من النعاس، قالت لك غير خليني ساده عينيا. دهنتو البنات بشوية ديال الزيت البلدية، درت له الشيته ودهنتو بالزيت العود غير بحال هكا البنات، درت له الشيته غير بحال هكا من الفوق باش ما يتلصقش ليا مع بعضياتو. يعني كي كيتلصق وهاد الحموريه يعني كيخليها في يعني الحموريه كتبقى لاصقه في البغريره الاخرى. ها انتم البنات كيفاش جا، وعطيوني رايكم واش جا مزيان. كاين اللي كيجيها عيني كاع مسدودين على هكا كيعجبها الحال، كاين اللي كيجيها تبارك الله زوين ومخرج. ايوا ماما البغرير كيصدق، ماما ما كيصدقش البنات. صافي هذا هو البغرير وهذا هو الرغايف، والحمد لله اللهم لك الحمد. ونتمنى خواتاتي الزوينات هذا الفيديو يعجبكم وينال الرضا ديالكم، وما تنساونيش بشي like، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف. وكنقول لكم البنات عواشركم مبروكه، والى فيديو اخر ان شاء الله. ولهلا يخطيكم عليا، وشكرا للبنات الجداد اللي دخلوا عندي والبنات القدامين، ولهلا يخطيكم البنات، عواشركم مبروكه، والى فيديو اخر ان شاء الله.